السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد معانا في قناة بيتي حياتي. لو أول مرة بتخش على القناة يا ريت الاشتراك وتفعلوا الجرس واللايكات عشان يجيلكم مني كل جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. برج في العوام يا جماعة، برج نضيف جدا وعجبني كمان، لان انا عارفه اليومين الدنيا ديت فيه مرض الكورونا، فانا حبيت ان اصور حاجه على نظافه. وصراحه اول ما دخلت له ولقيت النظافه جيده ولقيت البرج بتاعه نضيف، قلت لازم أنا اصور البرج دوت وانزله للي عايزين يأجره. في شارع العوام. عامل كام يا ام محمد الشقه؟ تعالى نتفرج على الشقه ان شاء الله وبعد كده هقول لكم عامل كام الشقه. طيب الناس اللي بتحب تقعد بالمكيف يا جماعة، كل أوضة فيها مكيف، كل أوضة فيها مكيف. دلوقتي احنا بنصور الأسانسير وهطلع فيه بإذن الله وأصور لكم الشقة وبعد كده هقول لكم عاملة كام الشقة ديت. وانتي واقفة في البلكونة كمان، في بلكونتك بتشوفي المية على الجنب. النظافة زي ما حضراتكم شايفين، بصراحة عجبني نظافة الشقة قوي، واهم حاجه النظافه في الشقه. لو مش نضيفه كنت خدت نفسي ومشيت ما صورتش البرج دوت. الفرندا بتاعتك على الجنب هتبص على الميه زي ما انت شايفه، وده شارع العوام، الشارع بتاع العوام يا جماعه. زي ما انتم شايفين طبيعه الميه بتاعتنا جميله جدا، ونرجع تاني نقول ما شاء الله شارع العوام حلو جدا، والبرج كمان نضيف يا جماعه. الشقة عاملة كام يا ام محمد؟ والله كان صاحبها بيتكلم في 650، قلت له لا الدنيا نايمة وما ينفعش الكلام ده يا فندم، يا ريت حضرتك ترخص شوية. قال لي يا ام محمد عشان خاطرك ب 600 جنيه. كل غرفة فيها مكيف. بالنسبة دي الفرندا. احنا هنرجع كده بقى للصالة تاني. ما شاء الله التلاجة زي الفل وجديدة يا جماعة، والعفش زي الفل، وزي ما انتم شايفين النظافة في البرج ده زي الفل. شاشة العرض. لأي استعلام على أي حاجة يا جماعة رقم تليفوني هسيبهولكوا في صندوق الوصف إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كل خير. فيها مروحة، أوضة فيها مروحة. حمام زي شايفين نضيف ازاي زي الفل، فل يعني بصراحة. وبعدين انا البرج اللي ما بيعجبنيش نظافته برجع واقول يا جماعة، برجع اقول لصاحب الملك لو سمحت لو الحاجة مش نضيفة مش هخش عندك. الأوضة فيها سريرين وفيها مكيف. ودي الغرفة التانية، وبردك فيها مكيف، يعني كل أوضة فيها مكيف. دي أوضتين ومطبخ وحمام.